ما أسباب عودة التظاهرات في جنوب العراق؟ ولماذا لم تستجب الحكومة لمطالب المتظاهرين؟ وما تداعيات هذه التظاهرات على المشهد العراقي؟ يأتيكم في برنامج تحت الضوء بعنوان عودة تظاهرات جنوب العراق، الأسباب والتداعيات.